ندوزو دابا la partie ديال étude du gradateur. Donc كما قلنا نفس السؤال, on donne le schéma du gradateur monophasé débutant sur le primaire des transformateurs considéré comme une charge résistive pour RPT. Effet de l'inductance est négligé. كما شفنا في الشيما اللي عطاونا هنايا عندنا un gradateur, il débute sur un transformateur. La sortie هنايا عندها un transformateur. Donc اشنو قالنا, on va considérer le transformateur comme une résistance اللي سماوها RPT et ils ont négligé l'effet de l'inductance. Les thyristors sont amorcés avec un retard angulaire alpha par rapport au passage à zéro de la tension U de T. يعني la commande pour amorcer le thyristor غادي تكون هي alpha par rapport au passage à zéro de la tension U de T. يعني وقت ما دازت la tension من صفر غادي تحسب P sur 2 وغادي يكون عندنا l'amorçage. وهذه غادي نشرحوها من بعد. نمشيو دابا للكرونوغرام اللي عطاونا. Donc le gradateur كما كنعرفوا c'est un convertisseur alternatif. Le gradateur شنو غادي يدير, غادي يحول هاد لا طونسيون alternative لune autre tension alternative mais variable. يعني غتكون عندي une tension في la sortie, une tension alternative mais variable. Donc هذا هو الدور ديال le gradateur. كما قلنا بلي l'amorçage او l'angle d'amorçage ديال لو تيريستور غادي تكون هي بي سور 2. دونك اول حاجه كنحدو الفا ديالنا اللي هي بي سور 2 هي هذه, وكما قلنا في السؤال باللي بي سور 2 يعني هذيك لونغل دامورساج, باللي لونغل دامورساج غادي تكون après chaque passage de 0. Le premier passage à 0 هو هذا وغادي نحسبو بي سور 2 هي هذه. Le deuxième passage à 0 هو هذا ديال لا طونسيون وهي بي سور 2. دونك هذا passage à 0 بي سور 2 passage à 0 بي سور 2. دونك هادو هما لي زونغل دامورساج ديال لو غراداتور. نبداو باول حاجه, قلنا بلي لو تيريستور باش يكون باسون خاص تكون لا طونسيون بوزيتيف وخاص تكون يكون عندي لامورساج. هنايا في هاد المرحله الاولى في هاد الانترفال عندي اون طونسيون بوزيتيف, عندي اون طونسيون بوزيتيف ولكن ما كاينش عندي لامورساج, يعني مازال ما عطيتش لا كوموند للتيريستور بوغ اتر باسون. دونك هنايا لو تيريستور هنا لا طونسيون ايت ايغال ا زيرو, ايت ايغال ا زيرو. علاش؟ حيت لو تيريستور ميم سي لا طونسيون اي بوزيتيف, ميم سي لا طونسيون بوزيتيف مي ما عطيت حتى شي كوموند هنايا. دونك هنايا غادي نكتبو هنايا في هاد الانترفال غادي نكتبو aucun, c'est-à-dire aucun thyristor est passant. في هاد لو مومون هذا بي سور 2 هنا فين عطينا لا كوموند, هنا فين عطينا لا كوموند. دونك لو تيريستور اللي غادي يكون باسون, باش نعرفو لو تيريستور اللي غادي يكون باسون هو لو تيريستور تي اش 1. هذا هو لو تيريستور اللي غادي يكون باسون تي اش 1. علاش هاد لو تيريستور هو لي باسون؟ حيت لا طونسيون عندي بوزيتيف. دونك بويسك لا طونسيون بوزيتيف يعني كنهضر انايا على هاد لو تيريستور, هذا هو لو تيريستور اللي كنهضر عليه. هذا توجور غادي يكون بلوكي حيت لا طونسيون بوزيتيف غادي بلوكي هاد التيريستور. دونك هاد التيريستور اصلا ما كنهضرش عليه, حنا كنهضروا على هاد لا طونسيون بوزيتيف اللي كاينه او بور ديال لو تيريستور تي اش 1. دونك لا طونسيون كيفاش غادي تكون؟ قلنا حنا بلي لو تيريستور غادي يكون باسون. ما شنو معني باسون؟ يعني غادي يخلي هاد لا طونسيون هاد لا طونسيون غادي يخليها دوز. هادي هي لا طونسيون ديالنا. هنايا او مومون اللي كاينه لا طونسيون تيغال زيرو ولات عندي لا طونسيون نيجاتيف. لا طونسيون عندي نيجاتيف بويسك لا طونسيون نيجاتيف, لا طونسيون تيغال زيرو. علاش؟ حيت لو تيريستور اللي كان باسون هنايا تي اش 1 اللي هو هذا ولات لا طونسيون نيجاتيف, دونك غادي يرجع بلوكي. وهنايا ما كاين عندي حتى شي اونغل دامورساج. اون فوا غادي نوصل هنايا لبي سور 2, دونك لا طونسيون عندي هنا نيجاتيف, دونك هاد لو تيريستور غادي يكون بلوكي. لا طونسيون او بور ديال هاد لو تيريستور puisqu'il est branché en inverse, le thyristor branché en inverse, donc la tension au bord ديالو غادي تكون positive.
وكاينه عندي لا كوموند. دونك هاد لو تيريستور ديال اش 2 هو اللي غادي يكون باسون، يعني في هاد لو مومون بي سير 2 فاش غادي يكون لو تيريستور هنايا باسون، يعني هاد لا طونسيون هادي هي اللي ولات عندي باسون. وهذه هي لا سورتي ديال لو غراداتور. نمشيو لا كيسيون 22. Sachant que V1 efficace égale à U fois racine ديال 1 moins alpha sur P plus sinus de alpha sur 2P, calculer la valeur efficace I efficace de I de T pour alpha est égal à P sur 2. Donc أنا اللي مطلوب منا أننا نحسبو لو كورون I efficace. باش نحسبو لو كورون I efficace خصني نحسب أول حاجة لا طونسيون V1 efficace على حساب هاد القاعدة اللي عطاونا هنايا. دونك إلا طبقنا القاعدة اللي عطاونا ديال V1، إلا طبقنا القاعدة ديال V1 efficace غادي نعوضو ألفا بي سور 2، غادي نلقاو بلي V efficace كتساوي 282.84 فولت، هادي هي لا طونسيون efficace. وعلى حساب الشيما اللي عطاونا هنايا على حساب هاد الشيما عندي لا طونسيون V1 هي هادي، هي اللي كاينه او بورن ديال لا ريزيستونس، وهذا هو لو كورون اي. دونك انا باش نحسب هاد لو كورون efficace il me suffit juste d'appliquer la loi d'Ohm. Donc le courant efficace est égal V1 efficace sur RPT. القاها هي 387.45 أمبير.